السلام عليكم حباباتي، كي دايرات اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيات، ان شاء الله تكونوا في احسن احوالكم كما دائما les vidéos تاوعي يلقاوكم ان شاء الله. حبيباتي واش تحكوا لي؟ خلوا لي تعليقاتكم الزينة وخلوا لي like الفيديو اذا كان عجبكم bien sûr، يعني فضلا وليس امرا. حنوناتي اليوم ان شاء الله راح نحط لكم واحد المقطع من السلسلة تاع الجرف، سوق الجرف تاع دبي، سوق دبي اللي كنت صورته لكم déjà. donc كي كنت نخرب في les vidéos لقيت هذا المقطع ما حطيته لكمش، نسيت ما حطيتوش، قلت خلي نحطه لهم اليوم، خلي يشلوا عويناتهم. بزاف كنت تكتبوا لي في التعليقات بلي ضايق خاطركم ويا خديجة ناضوا فينا الطحالب في الدار، وخليو التعليقات ديالكم à chaque fois والله ضحكوني فيهم. ان شاء الله بركة ربي يفرج وشوية شوية وان شاء الله يولوا اليامات الزينة وربي يفرج علينا ان شاء الله، قولوا امين. حبوباتي شوفوا هدايا صورت لكم يعني كيفاش نقولوا اجمالا عموما واش كاين في السوق تاع الجرف، يعني شوية هكذا في الطريق وكامل. سمحوا لي بزاف كاين des parce que غاشي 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 كبير حتى حكمتني الدوخه يا البنات. donc صورت لكم بزاف ما قدرتش كيفاش نقولوا، صورت لكم واحد المحل تاع الجبب والقفاطن شوية شوية un peu de tout. وسمحوا لي كاين des parties وين صورت بزاف في الارض هكذا ما قدرتش بزاف نرفع الكاميرا تاعي الفوق parce que كان غاشي كبير هذاك الوقت كي صورت. كاش نهار ان شاء الله نعاود نولي تماك ونزيد نصور لكم. المهم انا لحقنا لهذاك الحانوت اللي قلت لكم عليه. ما تنساوش تعليقاتكم الزينة، les j'aime ديالكم، واللي مازال ما دارت اشتراك شوفي ندخل نعضك بالك تنساي الاشتراك مع تفعيل الجرس باش تولي وحده من ال groupe ديالنا ان شاء الله. البنات تهلاو لي في روحتكم، كاش ما خصكم حطوا لي في التعليقات، واللي حبت تبيع اي حاجة تتواصل معايا في الميسنجر حنخليه لكم لتحت في صندوق الوصف نزيد نفهمها كيفاش دير. هيا سلام سلام البنات. هكذا تهبل 100,000، كاين هكذا 180. هكذا هي كاين قشابيات هكذا، كيفاش يقولوا لهم قشابيه. هكذا دارت 130. هذه موديل من الفوق كاين 100,000، كاين 120، كاين بزاف les modèles. هكذا 160. ما شباب هذا منهم بزاف les modèles تانية. هكذا 580. شوفي كيفاش جاية 5800، 580. هام البنات اللي وصاوني على القفطان الله يسترك. كاين جبب عندنا، جبب هذوك تاع 100 دينار شابين بزاف هذوك. هذيك على بالك مادام دوك في السعودية راهي دير كثر هذيك الموف، هذيك تاع السعودية solde ات راهي دير كثر من ال prix اللي رانا نبيعو فيه. لا ما شاء الله solde ات هذه سلعه. donc هام البنات شوفوا القفاطن راهم كاين عنده entre 20000 26000، يعني انا نعطيكم كيما نقول لكم دائما نعطيكم الفكرة وانتم تجوا تشوفوا. شوفوا ما شاء الله تجوا تشوفوا قدامكم يكون احسن واحسن. شوفوا ال noir هذا شحال شباب. donc قلنا les caftans كاين 2 مليون، كاين 2 مليون 600، قال لكم كل واحد ولا السومه تاعو، mais à peu près هادو هما، هادي هي لو اسمو la fourchette نتاعهم راهم يدوروا هكذا 780. هاك عنده تاني هادوما اللي قلت لكم القشابيات، هادي تاني شابه. شوفوا عنده فيهم les modèles. اي حاجة حبيتوها ولا كاش موديل عجبكم، دوك نخلي لكم تاني رقم الهاتف. هاي راني جبت la carte de visite، دوك نوريها لكم. ديروا capture oui، كي عيطوا له، كي تروحوا عيطوا له يفهمكم وين exact، ياك. هاي لك normalement راهي باينة مليحة. Spécialité caftan marocain et caraco. هاوليك رقم الهاتف ديالهم، l'adresse، حاجة حبيتوها اتصلوا به. شحال شابين، هاني شوفي شحال شابين هادوما. الله يبارك، كاين كل خير، كاين كلش كلش كلش. البنات ça fait très très longtemps ما جيتوش، بصح يعني الله يبارك كاين كل شيء. Donc هذوك الحجابات 320,000، كاين كلش. كاين يبيعوا les jouets spécial، jouets تاع دراري، الشورات تاني هادو يهبلوا. دقيقة دوك نسقسيه شحال. Donc هادوك الشورات البنات، هادوك الشورات الكاريين زوج مخايد مع le rideau، مع واسمو الغلاف تاع المطرح ب 700,000، 700,000. قلت لك كاين الغاشي بزاف وكاين الخير، كاين كلش كلش كلش. شوفوا les jetés، شوفوا 50,000 معمرة، plutôt فارغة. خليني نبيع في الحانوت. 70,000 معمرة. Voilà 50 فارغة و70 معمرة. ما شاء الله. هنا ما كان والو منا، صراحة نشوفوا من هاد الجهة البنات الله يبارك غاشي كبير. شوفوا تاني les tapis، كاين كلش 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 الله يبارك. شوفوا البنات اللي يحبوا يجهزوا ولا دار جديدة ولا، كاين كل خير صراحة، كل شيء. سمحوا لي نصور لكم شوية في الغرب parce que vraiment غاشي الغاشي. شوفوا هكذا باش تشوفوا à peu près واش كاين هنا. À peu près بيجامات حتى تلفت لي كامل منين دخلت صراحة، tellement بزاف دخلي من هنا خرجي من لهيه، ما على باليش كامل منين دخلت منين خرجت. Les couvertures. بس والو. هذا مش عشان شحال هكذا؟ داروا 250. هذا شحال شابين. Cosmétique. كلش كلش كل خير، الله يبارك ما شاء الله. هي معليش. شوفوا هكذا 270. شفتوا؟